بغيت نشد ستون باماديوس هاد الليله، واش يستاهل نضيع عليه 3 سوايع؟ سؤال اللي غنقول لك، عندك مع الموسيقى الكلاسيكية ياك؟ ما يمكنش ما يكونش عندك مع موزارت، بيتهوفن وداكشي، ضروري ما تكون كتسمع ليهم كذا مرة شي فيلم كذا. يعني الا كانوا كيعجبوك هادوك، سمعتيني اخي حمزة، الا كان كيعجبك ضروري تتفرج اماديوس، من الافلام اللي ضروري خصهم يتشافوا، ضروري ضروري ومؤكد ضروري. فين هو اماديوس؟ راه ما كرهتش انا نعاودو الصراحة. فين هو؟ تفرج اصاحبي تفرج. مكلاسي 107 في Letterboxd، عنده ال rating ديال 4.3 في Letterboxd. الا دخلتي ل IMDb عاوتاني كذلك 8.4، خدا 8 الجوائز ديال الاوسكار، مكلاسي 75 في IMDb. اش بغيتي اخي اكثر من هادشي؟ تفرج اصاحبي تفرج، سير تفرج سير. 3 سوايع كاع ما تحس فيها، في اصلا فيها 2 سوايع و40. واعر اماديوس it's absolutely deserve it. قلنا لي اماديوس غا ضيع عليه 3، راه واعر غا ضيع عليه 3. سير تفرج سير، راه بنادم كلشي يقول لك سير تفرج. خويا اش بان لك في اولد بوي؟ الا كنتي كدوي على ال remake ماشي فوش كيعاودوا عليه تخربيقه، ولكن الاول احسن الافلام عندي، ماشي من احسن الافلام اللي شفت. Okay. سير تفرج Paths of Glory 2 المرات احسن. لا اخي تفرج Paths of Glory تا هو تفرج فيه، ولكن تفرج اماديوس ضروري. طلعوا هادي واحد شوية. Okay صاط، واش غير انا اللي بان ليا كيليان عادي في اوبنهايمر؟ عادي normal. واش غادي ترشح ال best actor؟ ما كنظنش، I don't know، ما كنظنش. واخا ماشي في افلام بزاف هذا العام، كيبان لي انه الاداء ديالو داك الفيلم ما واصلش باش يترشح مع دوك 5 الممثلين، واخا مؤخرا بداو كيخربقوا، فهمتي؟ يعني توقع منهم اي حاجة. يربح بعيدة كل البعد. ديكابريو يستاهل عليه مثلا في Killers of the Flower Moon، انا شفتهم بجوج، ديكابريو صرع الدور بزاف. Okay شكون اللي كيبان لك غيدي اوسكار افضل مخرج، افضل مخرج هذا العام؟ هما دابا كيبغيو يبعدوا شوية، ما كيبغيو يديروا يخلقوا المفاجاة وكذا، فهمتي؟ بحال العام اللي فات Everything Everywhere، داك التخربيق اللي دا. هاد العام نقدر نقول عاوتاني من الافلام اللي شفت لحد الساعة، سكورسيزي راه دار فيلم مقود، فهمتي؟ Killers of the Flower Moon. نشوفوا الا درنا 2023 films هاد الساعة شنو كاين. The Killer، I don't think دافيد فينشر غيترشح، ما كنظنش. خير فيلم واعر الصراحة. Okay حنا دوينا عليه، هو اللي طلعوا الاول، يستاهل. Past Lives ما عجبنيش بزاف، فيلم رومانسي ما بيش. اوبنهايمر، نولان راه ما عندوش اوسكار، راه يقدر يديها، راه ما بعيداش بصراحة، حتى هو راه حتى هو غيترشح. هاد الفيلم The Holdovers شو البارح في مهرجان ديال مراكش، فيلم عجبني، اخراج مزيان، سيناريو واعر، تمثيل واعر، غادي يترشح لاحسن فيلم. واش يديها ولا لا ما عرفتش، غيترشح لاحسن مخرج، غيترشح لاحسن ممثل كنظن. هذا Holdovers هذا الفيلم. Okay مايسترو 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 مايسترو، ما عرفتش على مايسترو على من كيدوي، اش من اين مايسترو داوين عليه. مايسترو شوف شكون هذا. Love Story Conductor Composer Bernstein. Okay I don't know maybe هو اللي دار الاخراج، برادلي كوبر maybe I don't know. شنو كاين عاوتاني؟ باربي يترشح لشي حوايج، ولكن ما واش غيدي شي لعبه ما كنظنش. شنو كاين عاوتاني هنا؟ هاد Poor Things حتى هو غادي يترشح، حتى هو غيترشح لبزاف ديال التخربيق. هاد Poor Things يترشح احسن سيناريو وكذا. هاد الفيلم ما بانش ليا كاين هنايا، نشوف. فيراري حتى هو قدر يكون شي لعيبه. واخا ال rating ما ديوش على ال rating ديال IMDb في البداية ديال الافلام، عمركم ديو عليه، كيتبدل كيتزاد. هاد الافلام ديال الاوسكار ديما كيبداو في ال rating شوية قليل، عاد باش كيبداو يرجعوا المكانة ديالهم. مخرج مايكل مان اللي دار Heat، اللي دار Heat ياك ولا لا؟ خو اللي دار Heat واقع. بغيت نشوف تاكد. مايكل مان هو اللي دار الاخراج. فهمتش علاش ما طلعوش هنايا؟ normalement كيديروا هنا known for معروف بربعه الافلام. في نظركم Heat ما خصوش يكون مع ربعه الافلام هنايا؟ اش بان لكم الدراري؟ او الاول ولا لا؟ كنرجع نشوف هنا هادشي عاوتاني، قلت بزاف ديال التخربيق. تفرج المهم كنا شكون اللي كيبان لك غيدي اوسكار افضل مخرج؟ ما نقدروش نقولوا دابا الصراحة، لقيت الافلام ما خرجوش ديال الاوسكار. Okay، حير ما بين Amadeus، Killers of the Flower Moon. Killers of the Flower Moon باقي اصلا ما خرجش في qualité مزيانه اخي حمزه، ما عندك لاش تمشي تتفرج فيه دابا بهذيك qualité دايرة بحال هكا. سير تفرج اماديوس، فهمتي؟ هذه حاجة. قالوا على نابليون ناقص عادي. اخويا نابليون بزاف ديال بنادم ما عجبهمش بزاف يعني، والمشكل ديالو الكبير قال لك الاخراج، المشكل الكبير الاخراج. ريدلي سكوت اللي هو مخرج كبير يا صاحبي. شي المهم واكين فينيكس قال لك تا هو يقدر ما يترشحش. I don't know.